أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الماضية سيدنا عثمان رضي الله عنه. فما هو مقام سيدنا عثمان رضي الله عنه، وكيف كان الصحابة ينظرون إليه في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وبعده أيضا؟ فعن ذلك هناك رواية عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فنخير أبا بكر، ثم عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان رضي الله عنهم. وفي البخاري رواية أخرى عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا، ثم عمر، ثم عثمان، ثم نترك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نفاضل بينهم. من الروايات التي تقول أن عثمان رضي الله عنه كان يعد من أفضل الناس رواية عن محمد بن الحنفية قال: قلت لأبي: أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: أبو بكر. قلت: ثم من؟ قال: ثم عمر. وخشيت أن يقول عثمان. قلت: ثم أنت؟ قال: ما أنا إلا رجل من المسلمين. نقدر مكانة سيدنا عثمان وعلاقته بالنبي صلى الله عليه وسلم من الرواية التي تقول: إن النبي لم يصلي الجنازة على من كان يبغض عثمان. وهي عن جابر قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بجنازة رجل ليصلي عليه، فلم يصلي عليه، فقيل: يا رسول الله، ما رأيناك تركت الصلاة على أحد قبل هذا. قال: إنه كان يبغض عثمان فأبغضه الله. وعن عدل عثمان ذكر كيف أمر بمعاقبة أخيه بعد أن تبين أنه مجرم.
فعن عبيد الله بن عدي أن المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث قالا له: ما يمنعك أن تكلم عثمان في أخيه الوليد بن عقبة؟ وكان أكثر الناس فيما فعل به نظرا لأعماله السيئة. فانتصبت لعثمان حين خرج إلى الصلاة فقلت له: إن لي إليك حاجة وهي نصيحة. فقال: أيها المرء، هل قال لك معمر؟ أظن أنك حملت رسالته. ثم قال: أعوذ بالله منك. فانصرفت إثر سماع ذلك وعدت إلى الناس. ثم جاءني رسول عثمان فانطلقت إليه فقال: ما نصيحتك التي ذكرت آنفا؟ إذ كان قد قال له: عندي نصيحة لك. قلت: إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه الكتاب، وكنت ممن استجاب لله ورسوله صلى الله عليه وسلم وآمنت به، وهاجرت الهجرتين، وصحبت رسول الله ورأيت هديه. وقد أكثر الناس في شأن الوليد بن عقبة. فقال لي: أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت: لا، ولكن قد خلص إلي من علمه ما خلص إلى العذراء في سترها. قال عثمان: إن الله قد بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب، وكنت ممن استجاب لله ورسوله وآمنت بما بعث به محمد صلى الله عليه وسلم، وهاجرت الهجرتين كما قلت، وصحبت رسول الله وبايعته، والله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله. ثم بعده ما عصيت أبا بكر ولا عمر ولا غششتهما. ثم استخلفت، أفليس لي عليكم مثل الذي كان لهما؟ قلت: بلى. قال: فما هذه الأحاديث التي تبلغني عنكم؟ فأما ما ذكرت من شأن الوليد بن عقبة فسنأخذ فيه إن شاء الله بالحق، أي ما يستحق من العقوبة. ثم دعا سيدنا عليا وأمره أن يضربه 80 درة، ففعل. يقول حضرة زين العابدين ولي الله شاه في شرح هذه الرواية من البخاري: إن ما نجده في تنفيذ العقوبة ضد وليد بن عقبة فكانت لشربه الخمر، فبعد أن ثبت من الشهادة أن ما شربه كان خمرا من الجاهلية ولم يكن عصير العنب أو التمر، لم يراعي سيدنا عثمان أي قرابة، بل قد عاقبه ضعفين بسبب القرابة، حيث أمر بضربه 80 درة بدلا من 40، وهذا العدد ثابت من سنة سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا. ثم نجد في رواية عن ابن شهاب أن عطاء بن يزيد أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره أنه رأى عثمان بن عفان دعا بإناء فأفرغ على كفيه 3 مرار فغسلهما، ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشق،
ثم غسل وجهه 3 ويديه إلى المرفقين 3 مرار، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجليه 3 مرار إلى الكعبين، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى 2 ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. الأذان الإضافي يوم الجمعة حدث في عهد سيدنا عثمان رضي الله عنه، أي إلى الأذان الذي كان يرفع. وتفصيله عن الزهري عن السائب بن يزيد قال: كان النداء يوم الجمعة أوله إذا جلس الإمام على المنبر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. فلما كان عثمان رضي الله عنه وكثر الناس زاد النداء 3 على الزوراء. قال أبو عبد الله: الزوراء موضع بالسوق بالمدينة. وفي كتاب الفقه الأحمدي أيضا ورد عن ذلك نقلا عن الحديث أن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما كان يرفع أذان واحد يوم الجمعة من المنبر الذي من المؤكد أنه كان في داخل المسجد. وفي عهد عثمان رضي الله عنه أضيف أذان ثان كان يرفع وقوفا على الحجر الذي كان عند باب المسجد واسمه زهراء. وورد في نعمة الباري شرح البخاري في شرح هذا الحديث عن ابن الشهاب عن الزهري عن السائب أن ما سمي في هذا الباب الأذان الثالث فهو انطلاقا من اعتبار الإقامة أيضا أذانا، أي قبل ذلك كان أذانان وأضيف الثالث. فالرواية الأولى التي قرأت عليكم ورد فيها أن الناس كثروا فأضاف سيدنا عثمان أذانا ثالثا من الزهراء. فالمراد من الأذان الثالث هو الأذان الثاني في الحقيقة، والثالث حقيقة هو الإقامة، فبهذا ينادى للصلاة 3 مرات. هناك رواية عن الرخصة من صلاة الجمعة إذا كان فيه العيد، فقال أبو عبيد مولى ابن أزهر أنه شهد العيد يوم الأضحى مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فصلى قبل الخطبة ثم خطب الناس فقال: يا أيها الناس، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نهاكم عن صيام هذين العيدين، أما أحدهما فيوم فطركم من صيامكم، وأما الآخر فيوم تأكلون من نسككم. قال أبو عبيد: ثم شهدت العيد مع عثمان بن عفان، فكان ذلك يوم الجمعة، فصلى قبل الخطبة ثم خطب فقال: يا أيها الناس، إن هذا يوم قد اجتمع لكم فيه عيدان، فمن أحب أن ينتظر الجمعة من أهل العوالي فلينتظر، ومن أحب أن يرجع فقد أذنت له. ورد في الكتاب فقه الأحمدية أمر بهذا الخصوص، لم أجد أي دليل واضح على ذلك حتى الآن، وهو أنه لو اجتمع الجمعة والعيد في يوم واحد فيمكن أن تصلى الجمعة بدون الظهر، بل تكفي صلاة العصر في وقت العصر، كما ورد عن عطاء بن رباح قال: اجتمع يوم جمعة ويوم فطر على عهد ابن الزبير، فقال:
عيدان اجتمعا في يوم واحد، فجمعهما جميعا فصلاهما ركعتين بكرة لم يزد عليهما حتى صلى العصر. وهذا الأمر يحتاج إلى مزيد من الدراسة، وهذا ما قاله الخليفة الرابع رحمه الله تعالى أيضا، وقد درس من قبل أيضا، وأرى أنه ليس صحيحا. ثم لم يعثر على روايات قط تثبت ذلك بعمل النبي صلى الله عليه وسلم أنه ترك صلاة الظهر. هذه هي الرواية الوحيدة عن فعل عبد الله بن الزبير رضي الله عنه. هذا الأمر يحتاج إلى مزيد من التحقيق، وإن كتاب فقه الأحمدية أيضا قيد المراجعة، وأرى أن هذا الأمر يتطلب التأمل أكثر في مدى صحة القول بعدم أداء صلاة الظهر. صحيح أن صلاة الجمعة تسقط، ولكن سقوط صلاة الظهر فلم يثبت من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة ولا من الخلفاء الراشدين، أو لم يعثر على رواية كهذه إلى الآن بحسب دراسة كنت طلبتها. وهناك رواية عن الغسل يوم الجمعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما عمر بن الخطاب يخطب الناس يوم الجمعة، إذ دخل عثمان بن عفان فعرض به عمر فقال: ما بال رجال يتأخرون بعد النداء؟ فقال عثمان: يا أمير المؤمنين، ما زدت حين سمعت النداء أن توضأت ثم أقبلت. فقال عمر: والوضوء أيضا، ألم تسمعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا جاء أحدكم إلى الجمعة فليغتسل. إذا كان الماء والتسهيلات ميسرة فيجب الغسل. وفي الأحاديث روايات عثمان رضي الله عنه المرفوعة قليلة جدا مقارنة بالصحابة الآخرين، وعدد جميع رواياته 146، منها 3 متفق عليها، أي وردت في الصحيحين، وعلاوة على ذلك وردت 8 روايات في صحيح البخاري و5 في صحيح مسلم. وهكذا مجموع رواياته في الصحيحين هو 16. وسبب قلة روايات عثمان هو حذره للغاية في رواية الأحاديث. فقال عثمان بن عفان رضي الله عنه: ما يمنعني أن أحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أكون أوعى أصحابه عنه. قد تكون ذاكرتي أضعف من الصحابة الآخرين فيكون قولهم أصح، لذلك أحذر رواية الأحاديث، ولكني أشهد لا سمعته يقول: من قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. وقال: حسين أوعى صحابته عنه. قال عبد الرحمن بن حاطب: ما رأيت أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا حدث أتم حديثا، ولا أحسن من عثمان بن عفان، إلا أنه كان رجلا يهاب الحديث. عن حمران بن أبان عن عثمان بن عفان أنه دعا بماء فتوضأ ومضمض واستنشق، ثم غسل وجهه 3 وذراعيه 3 ومسح برأسه وظهر قدميه، ثم ضحك فقال لأصحابه: ألا تسألوني عما أضحكني؟ فقالوا:
مما ضحكت يا أمير المؤمنين؟ قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا بماء قريبا من هذه البقعة، فتوضأ كما توضأت، ثم ضحك فقال: ألا تسألوني ما أضحكني؟ فقالوا: ما أضحكك يا رسول الله؟ فقال: إن العبد إذا دعا بوضوء فغسل وجهه حط الله عنه كل خطيئة أصابها بوجهه، فإذا غسل ذراعيه كان كذلك، وإن مسح برأسه كان كذلك، وإذا طهر قدميه كان كذلك. كان يجب أن تذكر هذه الرواية مع الرواية السابقة عن الوضوء، على أي حال ذكرت الآن. وبحسب الروايات المتعلقة بزيجات عثمان وأولاده، كان عثمان رضي الله عنه قد تزوج 8 زوجات كلهن بعد إسلامه، وأسماء زوجاته وأولاده هم: رقية بنت رسول الله، وقد أنجبت له عبد الله بن عثمان، ثم تزوج أم كلثوم بنت رسول الله بعد وفاة رقية، وتزوج فاختة بنت غزوان وهي أخت الأمير عتبة بن غزوان، وأنجبت لعثمان عبد الله ويقال له عبد الله الأصغر، وأم عمرو بنت جندب الأزدية، وقد أنجبت لعثمان عمرا وخالدا وأبان وعمر ومريم، وتزوج فاطمة بنت الوليد المخزومية، وأنجبت لعثمان الوليد وسعيدا وأم سعد، وتزوج أم البنين بنت عيينة بن حصن الفزارية، وأنجبت لعثمان عبد الملك، وتزوج رملة بنت شيبة بن ربيعة الأموية، وأنجبت لعثمان عائشة وأم أبان وأم عمرو، وتزوج نائلة بنت الفرافصة الكلبية، وكانت على النصرانية وقد أسلمت قبل أن يدخل بها وحسن إسلامها، وأنجبت له مريم، ويقال أنجبت ولدا أيضا اسمه عنبسة. وبحسب رواية حين استشهد عثمان كانت عنده 4 زوجات، وهن رملة ابنة شيبة، ونائلة، وأم البنين ابنة عيينة، وفاختة بنت غزوان. وبحسب رواية أخرى كان طلق أم البنين وهو محصور. قال الخليفة الأول رضي الله عنه في تفسير سورة النور: يقول الله تعالى في هذه الآيات أن هنا نور للمعرفة، مما يميز المرء بين الخير والشر، ويكون ذلك النور في بيوت يذكر فيها الله صباح مساء. الذين يقطنون تلك البيوت هم تجار وبيوتهم صغيرة، ولكن الله سيجعلها كبيرة يوما ما. فجامع القرآن هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، ثم عمر، ثم عثمان رضي الله عنهما نشراه، ثم علي رضي الله عنه الذي بواسطته وصلت العلوم الصادقة الروحانية إلى أنحاء العالم. قال الخليفة الأول رضي الله عنه: لقد تعلمت بنفسي بعض المعارف القرآنية من علي رضي الله عنه مباشرة. ثم قال رضي الله عنه: بين الله تعالى أيضا في هذه الآيات أن الخلافة لن تكون في الأنصار بل ستكون في المهاجرين. ثم قال بأنه سيبارزهم المسلمون أيضا إلى جانب الكفار. فهكذا تماما تلقى أبو بكر رضي الله عنه معارضة، ولم يعتقد بعض الناس بالخلافة، فقد ضرب الله مثل كلي الفريقين، أن فئة حسبت الأبخرة الصاعدة من أرض قاحلة ماء،
والفئة الثانية سيعارضون مع كونهم في بحر الشريعة. ثم قال رضي الله عنه: وستكون النتيجة أن الطيور والدواب ستأكل لحومهم. لقد واجه أبو بكر رضي الله عنه مشاكل كثيرة من بين الخلفاء الراشدين، وقد أرسل الجيش تحت إمرة أسامة رضي الله عنه، وقد أطل التمرد برأسه هنا وهناك في الجزيرة العربية، وكان الناس جاهزين للتمرد في مكة أيضا. ووصلهم شخص فطين فقال لهم: ما مفاده؟ كنتم متأخرين في الإيمان فلا تكونوا أول المرتدين، فامتنعوا بسماع ذلك. ثم قال رضي الله عنه: إذا فريق منهم معرضون. والفريق المذكور هنا لم ينتصروا ولم يفوزوا في زمن أبي بكر ولا في عهد عمر ولا في عصر عثمان وعلي رضي الله عنهم قط. أما الفريق الثاني الذين قالوا سمعنا وأطعنا كانوا هم الفائزين والمنتصرين، فقد قال تعالى في القرآن الكريم: وأولئك هم المفلحون. قال المسيح الموعود عليه السلام: ما أعرفه هو أنه لا يمكن لأحد أن يكون مؤمنا ومسلما ما لم يتصبغ بصبغة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين. إنهم ما كانوا يحبون الدنيا، بل كانوا قد نذروا حياتهم في سبيل الله. ثم قال عليه السلام: هذه العقيدة ضرورية أن الصديق الأكبر رضي الله عنه وعمر الفاروق رضي الله عنه وذو النورين يعني عثمان رضي الله عنه وعلي المرتضى رضي الله عنه كانوا جميعا أمناء في الدين، وأبو بكر الصديق الذي هو آدم ثان للإسلام، وكذلك عمر الفاروق رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه لو ما كانوا أمناء صادقين فاليوم كان من الصعب لنا أن نخبر أي آية من القرآن الكريم من الله تعالى. يقول المسيح الموعود عليه السلام ما نصه: وأيم الله إنه تعالى قد جعل الشيخين والثالث الذي هو ذو النورين كأبواب للإسلام وطلائع فوج خير الأنام، فمن أنكر شأنهم وحقر برهانهم وما تأدب معهم بل أهانهم وتصدى للسب وتطاول اللسان فأخاف عليه من سوء الخاتمة وسلب الإيمان. والذين آذوهم ولعنوهم ورموهم بالبهتان فكان آخر أمرهم قساوة القلب وغضب الرحمن. وإني جربت مرارا وأظهرتها إظهارا أن بغض هؤلاء السادات من أكبر القواطع عن الله مظهر البركات، ومن عاداهم فتغلق عليه سدد الرحمة والحنان، ولا تفتح له أبواب العلم والعرفان، ويتركه الله في جذبات الدنيا وشهواتها، ويسقط في وهاد النفس وهواتها، ويجعله من المبعدين المحجوبين. ثم قال عليه السلام: ما أنجز بحق الإسلام بعد النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنجز بواسطة الأصحاب الثلاثة، أي أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم. ثم قال في ذكر شتائم أهل الشيعة ما نصه: وكيف نشكوكم على سبكم وإنكم تلعنون الصحابة كلهم إلا قليلا كالمعدومين، وتلعنون أزواج رسول الله أمهات المؤمنين، وتحسبون كتاب الله كلاما زيد عليه ونقص، وتقولون إنه بياض عثمان وأنه ليس من رب العالمين، فلعنكم الله بفسقكم وصرتم قوما عمين. وحسبتم الإسلام كواد غير ذي زرع خاليا من رجال الله المقربين، فأي عرض بقي من أيديكم يا معشر المسرفين.
ثم قال عليه السلام ما نصه: علمت من ربي في أمر الخلافة على وجه التحقيق، وبلغت عمق الحقيقة كأهل التدقيق، وأظهر علي ربي أن الصديق والفاروق وعثمان كانوا من أهل الصلاح والإيمان، وكانوا من الذين آثرهم الله وخصوا بمواهب الرحمن، وشهد على مزاياهم كثير من ذوي العرفان. تركوا الأوطان لمرضاة حضرة الكبرياء، ودخلوا وطيس كل حرب، وما بالوا حر ظهيرة الصيف وبرد ليل الشتاء، بل ماسوا في سبل الدين كفتية مترعرعين، وما مالوا إلى قريب ولا غريب، وتركوا الكل لله رب العالمين. وإن لهم نشرا في أعمالهم ونفحات في أفعالهم، وكلها ترشد إلى روضات درجاتهم وجنات حسناتهم، ونسيمهم يخبر عن سرهم بفوحاتها، وأنوارهم تظهر علينا بإناراتها، فاستدلوا بتأرج عرفهم على تبلج عرفهم، ولا تتبعوا الظنون مستعجلين، ولا تتكئوا على بعض الأخبار، إذ فيها سم كثير وغلو كبير لا يليق بالاعتبار، وكم منها يشابه ريحا قلبا أو برقا خلبا، فاتق الله ولا تكن من متبعيها. إلى هنا انتهى ذكر سوانح سيدنا عثمان رضي الله عنه، ويبدأ ذكر سيدنا عمر رضي الله عنه مستقبلا بإذن الله. واليوم سأفتتح بإذن الله موقعا جديدا أطلق بعنوان holyquran.io إلى جانب الإسلام.org، ويمكن مشاهدته بصورة منفصلة أيضا عن الموقع المركزي. وقد أعد الإصدار الأول لهذا الموقع محتويا على نظام البحث في القرآن الكريم، بحيث يمكن البحث عن أي آية أو كلمة أو موضوع بالعربية والإنجليزية والأردية بواسطة محرك البحث الحديث. وفي هذا البحث يمكن العثور على تراجم معاني القرآن الكريم التي قامت بها الجماعة الإسلامية الأحمدية وغيرهم أيضا. ومع كل آية يمكن أيضا مشاهدة تفسيرها والآيات الأخرى المتعلقة بها. وما زال العمل في هذا المجال جاريا، وسيعد الجزء التالي منه إلى الجلسة السنوية لجماعة بريطانيا لعام 2021 بإذن الله. وإضافة إلى ذلك فقد أعد على موقع الإسلام.org إصدارا جميلا جديدا للبحث بعنوان readquran.app لقراءة القرآن الكريم وسماعه. ويتضمن هذا الإصدار التفسير الإنجليزي وملحوظات التفسير الصغير والترجمة للقرآن الكريم الحرفية وفهرس المواضيع، إلى جانب أمور أخرى كثيرة تكون مفيدة عند تلاوة القرآن الكريم. ندعو الله تعالى أن يكون هذا المشروع مدعاة لنشر تعليم الإسلام الجميل في العالم، ويوفق أفراد الجماعة للاستفادة منه كما هو حقها. كذلك أرجو الدعاء للأحمديين في باكستان ليغير الله تعالى ظروفهم إلى الأحسن ويهيئ لهم سهولة ويسرا، كما أرجو الدعاء للأحمديين في الجزائر أن يثبت الله أقدامهم ويغير ظروفهم أيضا. والآن سأصلي صلاة الغائب على بعض المرحومين. تصلني طلبات كثيرة بهذا الشأن، ولكن من الصعب أن أذكر هنا الجميع وأصلي عليهم. على أي حال سأذكر الآن بعض المتوفين، وقد ضممت إلى هذه القائمة الآخرين أيضا دون أن أذكر أسماءهم، وأدعو الله تعالى أن يغفر لهم جميعا ويرحمهم.
على أي حال سأذكر الآن بعضا منهم، فأولهم هو المرحوم محمد صادق من درغامبور ببنغلاديش، وقد توفي بتاريخ 14 من شهر نوفمبر 2020 عن عمر يناهز 75 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد وفق المرحوم للخدمة إلى فترة طويلة سكرتيرا وطنيا لمشروع وقف نو، إضافة إلى الخدمة في مناصب أخرى. كان يزور فروع الجماعة النائية بانتظام لتنسيق الدورات التربوية مع المشتركين في وقف نو وآبائهم. كان يحضر المسجد بالتزام ما لم يمنعه المرض من ذلك. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية، وترك وراءه أرملة و3 أبناء وبنتا. الجنازة الثانية هي للمرحومة مختاران بيغم، زوجة السيد رشيد أحمد أتهوال من حارة دار اليمن في ربوة. كانت حماة السيد نعيم باجوة عميد جامعة المبشرين في بوركينا فاسو، وتوفيت بتاريخ 16 من يناير 2021. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد وفقت للخدمة في الهيئة الإدارية للجنة إماء الله في حارة دار اليمن الغربية إلى 16 عاما إجمالا في مناصب مختلفة. ووفقت لتقديم التضحيات المالية في بلاد مختلفة، وقد بلغت تضحياتها المالية إلى مئات الآلاف. وحين فتحت عينها قبيل وفاتها قالت: أين أساوري؟ وقالت لابنها أن يبيعها فورا ويقدم المبلغ الحاصل إلى رئيس الجماعة. كان المبلغ يقارب 350 ألفا لينفقه في تركيب الصحون لالتقاط قناتنا الفضائية MTA. لقد مات ابناها في حادث السير في ألمانيا في عام 1995، وتحملت هذه الصدمة بصبر عظيم، ولم تذكر هذا الحادث بشكل الشكوى، بل تحملتها راضية برضا الله تعالى. كانت مولعة ومتحمسة جدا لتبليغ الدعوة، فكانت تذهب لهذا الغرض إلى قرى بعيدة حول ربوة. كانت تعشق القرآن الكريم، فكانت تتلوه كل يوم بانتظام، وقد درست الأطفال أيضا في الحارة قراءة القرآن الكريم. كانت منخرطة في نظام الوصية، تركت وراءها زوجها وابنا و4 بنات، 3 بناتها مقيمات في لندن، والرابعة تسكن في بوركينا فاسو. بناتها المقيمات في لندن يخدمن الجماعة. ندعو الله تعالى أن يغفر للمرحومة ويرحمها. الجنازة التالية هي للسيد منظور أحمد شاد، الذي توفي عن عمر يناهز 82 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت الأحمدية في عائلته بواسطة جده حضرة ميان عبد الكريم صحابي المسيح الموعود عليه السلام في عام 1903، حين سافر عليه السلام إلى مدينة جهلم لمتابعة قضية رفعها ضده المدعو كرم الدين. انتقل المرحوم منظور أحمد شاد إلى كراتشي في عام 1956، ووفق للخدمة كقائد مجلس خدام الأحمدية في محافظة كراتشي، وعمل بأحسن ما يرام. ثم خدم بصفة رئيس الجماعة في فرع درج كالوني، ثم بصفة نائب أمير الجماعة في كراتشي. كان المرحوم ضمن الوفد الذي استقبل سيدنا الخليفة الرابع في مدينة سكهار، ورافقه في السفر إلى المطار، وبقي هناك إلى أن سافر حضرته رحمه الله. في عام 2010 انتقل إلى لندن. كان يخدم بانتظام في مستوصف الهوميوباثي قرب مسجد البيت الفتوح. كان يخدم قبل وفاته بصفة سكرتير التربية وسكرتير المبايعين الجدد. كان مشتركا في نظام الوصية. 3 من أحفاده يخدمون كدعاة في بريطانيا. ندعو الله تعالى أن يغفر له ويرحمه. والجنازة التالية هي للسيدة حميدة أخطر، زوجة السيد عبد الرحمن سليم من الولايات المتحدة.
وقد توفيت في 19 من يناير المنصرم وعمرها 92 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وفق الله المرحومة لخدمة الجماعة طويلا حوالي 50 عاما في لجنة إماء الله في جماعتنا بكراتشي وروالبندي بصفتها السكرتيرة العامة، وكذلك رئيسة اللجنة ومسؤولة عن قيادة مناطق مختلفة. كانت المرحومة عاشقة للخلافة، وكانت توصي أولادها أيضا بالاعتصام بالخلافة بإخلاص. داومت على الصلوات الخمس وصلاة التهجد طوال حياتها. كانت تعتني بتعليم القرآن الكريم لأولادها وأولاد الآخرين عناية خاصة. شرفها الله تعالى بالعمرة أيضا. كانت منخرطة في نظام الوصية، تركت وراءها 5 أبناء وبنتين. عديد من أولادها يخدمون الدين والجماعة بشتى المناصب، ومنهم الدكتور عبد السلام والدكتور خليق ملك، غفر الله تعالى للمرحومة ورحمها. والجنازة التالية هي لسيد ناصر بيتر ليتسن، هو أحمدي ألماني وتوفي في 20 يناير المنصرم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قالت ابنته: في أحد أيام عام 1983 كان أبي يمر بسوق البلدة، إذ وقع بصره على معرض صغير للكتب. على طاولة صغيرة وضعت عليها كتب تعريفية للإسلام والجماعة، وكان 2 أو 3 من الأجانب واقفين وراء الطاولة. عند التعارف علم أبي أن هذا معرض تبليغي للجماعة الأحمدية التي تمثل الإسلام، فبدأ يوجه بعض الأسئلة لهؤلاء الشباب، وأخذ معه بعض المنشورات، وبعد قراءتها اتصل بهؤلاء ثانية وقابلهم، فدعاه هؤلاء الأحمديون 3 إلى تناول الطعام عندهم. وكانت الأيام أيام شهر رمضان، فذهب والداي وقت إفطار الصوم عندهم، وكان هؤلاء قد قدموا الطعام على جرائد وضعوها على الأرض. لم يكن عندهم طاولة ليجلسوا حولها للطعام، فوضعوا الجرائد على السجادة ووضعوا عليها الطعام على الأرض. أعجب والداي بالطعام، ولكن بساطة هؤلاء وضيافتهم أعجبتهما أكثر. وبعد الطعام جرى بينهم حوار أيضا، ثم بدأت زياراتهم لبيتنا. وبعد مطالعة وتحقيق استغرقا 10 أشهر، بايع والداي وانضما إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية في عام 1984، وكان ذلك يوم العيد، حيث ذهب أبي السيد ناصر مع بعض الإخوة للعيد وتشرف بالبيعة. كان له شرف إلقاء الخطاب في إحدى الجلسات السنوية أيضا. وتقول ابنة المرحوم أيضا: كانت أمي شديدة الاهتمام بالدين، وولعها بالبحث عن الدين الحق أوصلاها إلى الأحمدية، ثم صارت لها علاقة حية مع الإله الحي أيضا، ورأت آية استجابة الدعاء مرارا. انظروا الآن كيف كان الله تعالى يريها الآيات. تقول ابنتها: كانت أمي لا تقدر على الرؤية بإحدى عينيها، ولكنها لما حضرت الجلسة السنوية بالمملكة المتحدة عام 1986 عاد بصر تلك العين جزئيا فجأة. كانت عينها تلك من قبل لا تبصر شيئا على الإطلاق، ولكنها بدأت ترى بها قليلا قليلا. وهذا الأمر ليس بأقل من معجزة لمن كانت عينه لا ترى شيئا على الإطلاق. لقد حصلت هذه المعجزة معها بعد حرمانها من البصر من تلك العين ل11 سنة، وقد حظيت أمي بهذه البركة فقط نتيجة الأدعية التي دعت بها في تلك الجلسة. ثم تقول ابنتها: كانت أمي عندما تأتي إلى هنا كانت تقيم في بيت السيدة خديجة إحدى الأحمديات الألمانيات، وذات يوم خرج أبي وأمي من البيت للتنزه، وذهبا بعيدا وضلا طريقهما إلى البيت، وكان قلقهما يزداد باشتداد ظلام الليل. وبينما كانا واقفين على طريق كان المرور فيه مزدحما جدا، ولم يدريا أين يقفان، وكان الظلام قد اشتد أكثر. قالت أمي لأبي: تعال ندعو الله تعالى. وما إن انتهيا من الدعاء حتى رأيا زوج بنت السيدة خديجة واقفا بجانب سيارته ويقول لهما: تعالا اركبا السيارة لآخذكما إلى البيت.
إن واقعة استجابة الدعاء هذه قد زادت إيمان أمي نضارة وقوة. وكتب السيد ليك منير الداعية في ألمانيا: كانت عائلة ليتسن كلها أحمدية، وكنا نقول عندها إنها العائلة الألمانية الوحيدة التي كلها أحمدية. كان المرحوم شديد الإخلاص، قليل الكلام، نبيل الطبع، ومن المتقدمين في التضحيات المالية أيضا. كان يلقي المحاضرات في البرامج التبليغية. كلما ذكر عنده اسم سيدنا المسيح الموعود عليه السلام اغرورقت عيناه بالدمع. في إحدى الجلسات الدعوية قدم المرحوم تعاليم الإسلام بأسلوب أخاذ جميل جدا، فجاءني أحد الألمان الذي كان سنه 17 عاما وقال: المعلومات التي حصلت عليها اليوم عن الإسلام لم أجدها من قبل قط. غفر الله للمرحوم ورحمه وثبت أولاده على الأحمدية. والجنازة التالية هي للسيدة رضية تنوير من كندا، زوجة الداعية خليل أحمد تنوير، نائب عميد الجامعة الأحمدية بربوة، حيث وافتها المنية في كندا في 27 من يناير، وعمرها يناهز 58 عاما. كانت مصابة بالسرطان. كانت المرحومة شغوفة جدا بأعمال خدمة الدين منذ صغرها، وظل هذا الشغف عندها حتى الوفاة. وفقها الله تعالى لخدمة الدين ل 22 عاما، حيث قامت بخدمات المحاسبة في شتى الأقسام في مكتب لجنة إماء الله في باكستان، وفي مكتب مجلة مصباح الشهرية، وظلت تقوم بهذه الخدمات حتى مرضت. كان لها شرف العمل مع حضرة تشوتي آبا لمدة طويلة، وتعلمت منها الكثير، كما نالت من أدعيتها الكثير. تغمد الله المرحومة بمغفرته ورحمته. والجنازة التالية هي للسيد ميان منظور أحمد غالب، ابن ميان شير محمد من دودة بمحافظة سرغودا، حيث توفي في 7 من فبراير الماضي. إنا لله وإنا إليه راجعون. وفق الله تعالى أخاها الأكبر لقبول دعوة الأحمدية في عام 1955، ثم جعل المرحوم يذهب مع أخيه الأكبر إلى ربوة، حيث بايع هناك. كتب ابنه السيد بشير أحمد من بلجيكا: كان أبي عاشقا والها للخلافة، وكان لا يؤول أي أمر صادر من الخلافة، بل كان يطيعه كما هو تماما، وأنا أعلمه شخصيا، فقد كان بلا شك جد مخلص ووفي وخادم للجماعة ومطيع للخلافة. كان مؤثرا الدين على الدنيا، خادما للدين، مضيافا، درويج الطبع، معينا للفقراء، دمث الأخلاق، شفيقا ومحببا للجميع. وفقه الله لخدمة الدين أولا في مجلس خدام الأحمدية على صعيد المحافظة، وفي مجلس أنصار الله على صعيد المحافظة أيضا، ثم في نظام الجماعة كسكرتير المال وسكرتير الوقف الجديد والتحريك الجديد لمحافظة سرغودا كلها. وقد قام بهذه الخدمات على أحسن وجه. أحد أحفاده الداعية سفير أحمد يخدم في مكتب السكرتير الخاص هنا في هذه الأيام. غفر الله للمرحوم ورحمه. والجنازة التالية هي للسيدة بشرى حميد أنور عدني، زوجة السيد حميد أنور من عدن اليمن، وهي والدة السيد محمد أحمد أنور الذي يعمل متطوعا في قناتنا MTA، وهي حماة السيد منير أحمد عودة مدير الإنتاج في MTA. وافتها المنية في 14 من فبراير المنصرم عن عمر يناهز 69 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت حفيدة لصحابي وصحابية للمسيح الموعود عليه السلام، وهما حضرة حاج محمد دين ديالوي وحضرة حسين بيبي رضي الله عنهما. وفق الله المرحومة للعمل التطوعي في قناتنا MTA، وقد عملت بانتظام ولمدة طويلة في نقل ملفات برنامج لقاء مع العرب كاملة، كما خدمت في MTA العربية أيضا. كانت تشعر بسعادة غامرة في خدمة الجماعة بأي شكل كانت. كانت سيدة صابرة شاكرة تغمدها الله بواسع مغفرته ورحمته. والجنازة التالية هي للسيد نور الصباح ظفر، زوجة محمد أفضل ظفر الداعية في إلدوريد بكينيا،
حيث توفيت في 25 من مارس المنصرم عن عمر يناهز 62 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة أصغر بنات الداعية مولانا محمد سعيد الأنصاري المرحوم، وكانت أختا لزوجة السيد نسيم باجوة الداعية ببريطانيا. كتب زوجها السيد محمد أفضل ظفر: كانت المرحومة مواظبة على الصلوات الخمس والتهجد، وكانت تقوم بتلاوة القرآن الكريم كل يوم بدون انقطاع. كانت موقنة بالدعاء إلى أقصى الحدود. كانت تشتغل بالدعاء كل حين، كما كانت تنصح أولادها بالدعاء دائما. كانت مواظبة على سماع خطبة الخليفة يوم الجمعة، وبعد الخطبة كانت تبين للأولاد أهم ما ورد فيها من أجل تربيتهم. كانت تحكي لأولادها كثيرا من الواقعات المثيرة للإيمان الواردة في الحديث والتاريخ وكتب الجماعة، وكانت توصيهم دائما بخدمة الدين والاعتصام بالخلافة. كانت بفضل الله تعالى موصية، كانت تدفع التبرعات بانتظام إلى أقصى الحدود، وكانت تساهم في كل دعوة للإنفاق في سبيل الله تعالى. قد وسع الله قلبها كثيرا من أجل إكرام الضيوف. عشنا معا ل21 عاما. كانت زوجة مواسية جدا تستحق كل مدح وتقدير. كانت رفقتها جديرة بالإشادة. لقد استشهدت الزوجة الأولى للسيد ظفر مع 4 أولادها، 3 بنات وابن واحد في فيجي لما كان داعية هناك. وسيدة نور كانت زوجته الثانية التي ربت ابنتيه من زوجته الأولى أيضا، وأحبتهما كأمهما الحقيقية. وقد عبرت الابنتان عن ذلك وقالتا بأنها لم تدعنا ندرك أبدا أنها ليست أمنا. لقد ربتهما تربية حسنة وعلمتهما تعليما جيدا. يقول السيد ظفر: لم تحسن المرحومة تربية هاتين البنتين فحسب، بل أحسنت إلى أهل زوجتي الأولى لدرجة أنهم أيضا يعترفون بحسن أخلاقها. تقول إحدى هاتين البنتين: جاءت المرحومة في حياتنا كنور وسند وكأم شفوق، وأحبتنا لدرجة لم نشعر بفقدان والدتنا. أنجبت المرحومة بنتا أخرى، غير أنها لم تفرق قط بين هؤلاء البنات ال3. كانت عفيفة ومضحية، وكانت توصينا دوما بالتوكل على الله والارتباط بالخلافة والالتزام بالتعاليم الدينية، وكانت تعلمنا احترام الكبار وصلة الرحم. غفر لها الله تعالى ورحمها. الجنازة التالية هي للسيد سلطان أحمد ريحان، والد السيد محمد أحمد نعيم داعية الجماعة في المكتب العربي المركزي ببريطانيا، الذي توفي في 26 مارس الفائت عن عمر يناهز 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول السيد محمد أحمد نعيم: لقد بايع عمي الأخ الأكبر لوالدي في عام 1958 بعد البحث في الأحمدية، وبعد ذلك بلغ والدي الدعوة وأرسله إلى الجلسة السنوية في ربوة، ثم بعد قراءة كتاب أو كتابين بايع والدي أيضا بفضل الله تعالى. ثم يقول: تعرض الأخوان بعد البيعة للمعارضة الشديدة وكيد لقتلهما، ولكن الله تعالى سلم. وكان المشايخ المعارضون يأتون إلى قريتهما ويقولون لأهلها: ما لكم لا تقدرون على قتل هذين الطفلين؟ على أي حال كان الله تعالى يحفظهما. مع كل ذلك لم يقطعا العلاقة مع أقاربهما غير الأحمديين ومع أهل القرية، وظلا على صلة معهم حتى النهاية، وظل المرحوم يحسن إليهم رغم معارضتهم. لقد ترك خلفه 2 و6 بنات، غفر له الله تعالى ورحمه. لم يستطع السيد محمد أحمد نعيم الذهاب للمشاركة في جنازة والده. الجنازة التالية هي للمولوي غلام قادر داعية الجماعة من كالابين،
محافظة راجوري في ولاية جامون كشمير، الذي توفي في 26 مارس الفائت عن عمر يناهز 56 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت الأحمدية في عائلة المولوي غلام قادر عن طريق جده السيد بهادر علي، والآن بفضل الله تعالى 13 فردا من هذه العائلة يخدمون الجماعة. لقد وفق المرحوم لخدمة الجماعة قرابة 34 عاما و6 أشهر، وحيثما عين داعية ظل يؤدي واجبه في مجال التعليم والتربية بطيب الخاطر وبجد وإخلاص. كانت لديه خبرة في التبليغ، وكان يتحلى بالصمود والمقاومة فيما تعرض له من مشاكل في ميدان التبليغ وما واجهه من معارضة. كان صابرا وشاكرا وقنوعا، وكان داعية شجاعا. ترك خلفه زوجته و3 أبناء وبنتين. أحد أبنائه بشير الدين قادر يدرس في السنة الأخيرة بالجامعة الأحمدية في قاديان، غفر له الله تعالى ورحمه. الجنازة التالية للسيدة محمودة بيغم زوجة محمد صادق عارف الدرويش من قاديان، التي توفيت في الأول من أبريل الجاري عن عمر يناهز 85 عاما إثر سكتة قلبية. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة حفيدة حضرة قاضي أشرف علي رضي الله عنه، أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، من منطقة عليبور كهيرا في محافظة مينبور بولاية يوبي. كانت هي ابنة السيد قاضي شاد بخش. لقد تزوجت من السيد محمد عارف صادق الدرويش، وقضت فترة الدروشة مع زوجها بكل صبر وشكر، وأرت نموذج الصبر والجلد حتى ولو عانت من الفاقة دون أن تظهر لأحد ضيق يدها. كانت مواظبة على الصلوات، حتى أنها كانت قلقة تجاه صلواتها أثناء مرض الموت الذي ألم بها، وكانت تهتم بتلاوة القرآن الكريم وتواظب على أداء التبرعات. كانت وثيقة الصلة مع الخلافة، وكانت توصي بها أولادها أيضا. كانت منضمة إلى نظام الوصية، وتركت خلفها 3 أبناء وبنتين، غفر لها الله تعالى ورحمها. الجنازة التالية هي للسيد خالد سعد الله المصري من الأردن، الذي توفي في الأيام الأخيرة عن عمر يناهز 60 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان هو الأحمدي الأول في عائلته. كان مخلصا ومواظبا على الصلوات وعلى أداء التبرعات ومطيعا لنظام الجماعة. كان خلوقا ومضيافا ومتوددا. كان يتسم بطبع هادئ، وكان قليل الكلام. كان قول الخليفة بالنسبة له قول الفصل. كان يواظب على مشاهدة برامج MTA، ولا سيما على الاستماع إلى الخطبة. غفر له الله تعالى ورحمه. الجنازة التالية هي للسيد محمد منير من حارة دار الفضل بربوة، الذي توفي في أول أبريل الجاري عن عمر يناهز 73 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد بايع على يد الخليفة الثالث رحمه الله في عام 1972. لم تدخل عائلته في الأحمدية، لذلك فقد اضطهدوه مرارا ليترك الأحمدية، بل وأوغروه في عام 2003 بعرض مال كثير، قائلين بأنه لن يحتاج هو ولا أولاده بعد ذلك لكسب لقمة العيش بشرط أن يترك الأحمدية، ولكنه بقي متمسكا بالأحمدية. ابنته السيدة قمر منير زوجة لأحد الواقفين الذي يعمل في إسلام آباد، وله ابن اسمه طاهر وقاص، وهو واقف للحياة أيضا. غفر له الله تعالى ورحمه. كان صالحا ومخلصا جدا، ذا ثغر باسم، ولم يكن يغضب على شيء. كان مواظبا على الصلوات الخمس وعلى أداء التبرعات في وقتها. يقول أحد أقاربه الحافظ سعيد الرحمن: لقد علمه والدي مهنة، لأنه كان غير متزوج آنذاك، ولم يكن أقاربه يعاملونه معاملة حسنة، ولذلك فإنه قد جاء إلى والده الذي كان محله على مقربة من منطقته، فقد علمه المهنة، ثم أخذ يقيم في بيتهم. يقول سعيد الرحمن بأنه كان يواظب على الذهاب إلى المسجد للصلاة، وكان يجلس في الصفوف الأمامية. كان مولعا بالتبليغ لدرجة أنه كان يخرج مع زوجته إلى القرى المجاورة لربوة من أجل التبليغ. غفر له الله تعالى ورحمه. والجنازة التالية هي للمدرس نذير أحمد من حارة دار البركات بربوة، الذي توفي في 4 أبريل الجاري عن عمر يناهز 80 عاما.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت الأحمدية في عائلته عن طريق والده ميان عمر الدين ابن ميان كرم الدين من منطقة داتا زيد كا في محافظة سيالكوت، فقد اهتدى لما كان عمره 15 سنة، ثم اشترك في الجلسة السنوية عام 1914 أو 1915 وبايع على يد الخليفة الثاني رضي الله عنه. لقد اهتدى عن طريق الرؤيا، ثم بعد ذلك لما كان مقيما في قرية 99 الشمالية في سرغودا قوطع من قبل أساتذة المدرسة كلهم. ثم في المدرسة نفسها هجم أحد الطلبة على ابنه نصير أحمد البالغ من العمر 9 أعوام فجرح، غير أن الأستاذ المرحوم أبدى صبرا كبيرا. لقد نجا ابنه في ذلك الوقت، إلا أنه مات لاحقا لتعرضه للحمى. وعندما وضع جثمان ابنه في القبر قال بكل صبر وتجلد: يا ابني، إنني فخور بك أنك ترحل من هذه الدنيا بعلامة لصدق الجماعة على جسمك. ما شعر أحد بحاجة لداعية أو معلم للجماعة في قريته ما بقي هو فيها، لأنه كان يؤدي هذا الواجب. ثم تم نقل وظيفته في مدرسة قرية مجاورة لربوة، فانتقل إلى ربوة وظل يؤدي خدماته هناك أيضا. لقد علم القرآن لكثير من الأطفال الذكور والبنات. تعلم القرآن بالترتيل والتجويد بعد تقاعده من القارئ عاشق حسين، وبعد ذلك أجرى دورة ترتيل القرآن للأطفال في حارته. ثم كان يسعى ألا يبقى ولد أو بنت أكمل دراسته الثانوية ولم يحسن قراءة القرآن، فإن وجد أحدا فكان يقصد بيته ويعلمه القرآن في بيته. كان مواظبا على صلاة التهجد منذ الصغر، وبسبب تفشي وباء كورونا لما منع في ربوة من كانت أعمارهم فوق 60 من الإتيان إلى المسجد، أخذ المرحوم يصلي صلواته والجمعة في بيته بكل اهتمام. كان على يقين بناء على إحدى الرؤى بأنه سيتوفى عن عمر يناهز 80 عاما، وهذا ما حدث بالفعل. ترك خلفه 3 أبناء وبنتا واحدة، والأبناء 3 من الواقفين حياتهم، وأحدهم السيد عزيز الذي يخدم في إسلام آباد، والثاني السيد نسيم أحمد مبلغ الجماعة في ربوة، والثالث السيد سعيد أحمد عديل وهو أيضا داعية الجماعة في نيجيريا. ولم يستطع أن يحضر جنازة والده ودفنه. غفر له الله تعالى ورحمه، وألهم ذويه وذوي جميع هؤلاء المرحومين الصبر والسلوان، ويوفقهم لمواصلة أعمالهم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.